السلام عليكم اصدقاء الاعزاء، اصبروا معايا واحد الدقيقة الله يرحم الوالدين باش نبدا لكم هذا ال live. بغيت نسب مليح هذا النهار، بغيت نحيح على هذا الشعب المغربي، ماشي على الشعب المغربي، على المسؤولين المغاربه. بغيت غير نفهم اشنو ذنب الطفوله، اشنو ذنب البراءة ملي تقطع وترمى جثة هامدة عباد الله في وسط الجبال. فينكم المسؤولين نهار فاش خرجوا والديها كيستغتوا بكم؟ بغينا الدريه ديالنا راه هي غايبة مختفيه، قلبوا لنا عليها. ما صافتو مرده، ما صافتو كلب قلب عليها، ما صافتو مقدم، ما صافتو الشيخ، ما صافتو القايد، ما صافتو حتى شي واحد يقلب على السيده. الله يرحمها ماتت على الدريريه صغيرة، حتى واحد ما خرج يقلب عليها. تبعات هذاك السارح اللي مات في الجبال بالثلج مغمور، حتى واحد ما تسوق ليه. ياكو ولا الحيرة غير هذه نرويجيه تقتلات نديرو عليها حنايا الشوهه، ولا هذه غبرت في الجبال الفوق نجيبو ليها الهليكوبتر. اجي قولوا لي كو كانت هذيك بنت شي مسؤول ولا بنت شي برلماني ولا بنت شي وزير وتختفات، غير قولوا لي شحال من هليكوبتر كانت غتخرج تقلب عليها، شحال ديال المخزن كان غيدير عليها ضجه، شحال ديال الاعلام كان غيدوي عليها. ولا حيت هذيك بنت فلان كانت غتكون OK، ولا حيت هذه مسكينه بنت الشعب. نسيت انا، و surtout بنت الريف. l'axe اللي واقف هنا، العقدة اللي واقفة هنا في الحلقة المسؤولين، بنت الريف، بنت الريف خليها تلف هانيه. ضاعت لوالديها كيقلبوا عليها، ما نتسوقوش ليهم حنايا، ما نديروش خدمتنا، لا خليوها تموت. وزيدهم فوق هادشي كامل قتلوها وقطعوها ورموها في الجبال. عباد الله، اللهم من هذا منكر. وهي دريه صغيرة هادي راه غير صغيرة مازال ملائكة هادي، اش بان ليهم فيها هادي اللي مشاو زعما كاينه تيقتلوها؟ ما فهمتش واش هي مشاو يغتصبوها، واش هي مشاو باش اش مشاو يديروا فيها؟ غير بغيت نفهم اش مشاو يديروا في هذيك الدريه صغيرة، اش دارت ليهم هذيك؟ هاد مازال ملائكة طيور الجنة يا عباد الله، وطيور الجنة يا عباد الله قتلتوها. يلا وجبدوا لنا اللي قتلها فينا هو، وديروا التحريات ديالكم على دايس وجبدوا لنا القتاله في 24 ساعة حتى 48 ساعة. ولا لا ما يمكنش، كيخصها تكون بنت وزير، بنت برلماني، بنت فلان وفرتلان باش عاد تديروا ليها الاعتبار وتاخذوها en considération، ولا حدات خسروا عليها الكفن وتا هو واقيلا موحاج. دابا قولوا لي هذوك الوالدين ديالها اش ما طفى ديك الحرقة، ديك العافية اللي شعله فيهم؟ هذوك الوالدين ديالها شكون اللي غيعوضهم؟ هذوك الوالدين ديالها شكون اللي غيشد العزا ديالها؟ شكون اللي غيعزيهم فيها؟ شكون اللي غيبرد عليهم عافيتها؟ اقولوا لي الله يرحم الوالدين. هذوك المسؤولين فينكم؟ فينكم من اللي خرجوا كيستغتوا بكم تلقاو ليهم بنتهم اللي عاد يلاه تلفت وعاد يلاه تلفت، لا ما تسوقوش ليها. الحسيمه هذيك الريف. واش غنقول لكم المغاربة، افركم اخوتي فركم. واش رحنا في البلاد المغرب ولا رحنا في الغابة؟ واش هاد السيبه والقتيله وهاد الذبيحة وبنادم قطع وطراف طراف، هادي الكبيرة تغتصب، هادي الصغيرة تقطع، هادي الكبيرة يكبوا عليها l'acide، هادي يلقاوها مليوحه في الجبال، هادي مقطعينها. مالنا على هاد الارهاب؟ مالنا على هاد الشيء؟ فين حنا عايشين؟ اش هاد السيبه؟ فين هو الامن؟ فين هو الامان؟ ياك الصطافيطات عندنا حتى لهنا موجودين عباد الله، المازوت موجود والحناش موجودين، الصقور موجودين، لا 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 السيمي موجود، كلشي موجود، la DST موجودة، ال gendarmes كاينين، وكلشي كاين عباد الله. وفينا هو الدور ديالكم؟ علاش ما لقيتوش الدريه قبل ما تموت؟ علاش ما لبيتوش النداء د والديها وما درتوش خدمتكم وخرجتوا قلبتوا عليها؟ فينا هما الهليكوبتر اللي يطلعوا لديك الجبال ويقلبوا على الدريه قبل ما تموت؟ لا ما يمكنش. نسيت باها ماشي فلان، خاصها هكاك ولا حيد الريف. شرحوا لي بغيت نفهم فين عايشين حنا، اش هادشي اللي واقع؟ واش هادشي اللي واقع؟ ملي انا في بلادي وليت خيفانه، غدا بتغدا لقاوني مقتوله مرمية في شي جبل تاعنا. ايوا فين ولينا؟ بنادم يولي يخاف يخرج. ملي دريه صغيرة وتقطع تلاح تموت، الله ينعل تسوق ليها. لا والو، حتى واحد ما داها فيها. ملي الاخرى عاوتاني كذلك ومثال ماتت في افران ولا في تذبحات تقطعات هانيه ما كاينش مشكل، ولكن الاخرين حتى واحد ما نساهم. الاخرين نرويجيات دنماركيات ماشي مغربيات، passeport تاعت. بغيت نفهم، اللي عنده passeport خضر يمشي يحرقو، اللي عنده la carte nationale د المغرب يمشي يشعل فيها العافيه، ولا اللي عايش في المغرب خصو يتلاح، خصو يحرق راسو. نكبوا على روحنا المازوت و l'essence ونشعلوا العافية باش تبرد ليكم نتوما، تبقاو في خاطركم، تاخذوها كلها. ما كفاتكمش؟ ما كفاتكمش؟ علاش ما كديروش خدمتكم؟ كتشفروا. وعلاش ما كديروش خدمتكم؟ لا تيكون با فلان هكاك، او اسمع فلان ويا فرتلان، او والله ما غدي معاك على الكفن. اجمع اجمع اجمع، دابا ربي يجمعهم ليكم ان شاء الله. واش غنقول لكم؟ ذنوب هاد المغاربة المواطنين المهمشين المقهورين اللي مساكن تقهروا راهم على رقبتكم، وذنوب هذيك الدريريه الصغيرة البراءة يا عباد الله، وعباد الله الدريه ما كملت شحال، 6 سنين، واش 6 سنين؟ اقولوا لي اش من عداوة دارت لكم هذيك الدريه تستاهل ديروا فيها داك الشيء؟ اش دارت لكم عائلتها يا عباد الله تستاهل ديروا فيها داك الشيء؟ اش هاد القتيله واش هاد السيبه؟ اش هاد قانون الغاب اللي ولينا عايشين فيه؟ بغينا المجرمين اللي قتلوا هذيك الدريه يتلقاو في اقل مده ممكنه، اقل مده ممكنه، كيف ما تلقاو المجرمين اللي قتلوا النرويجيه والدنماركيه. ولا هادوك passeport ماشي خضر، OK واخا. هادي ماشي بنت الوزير باش تخدموا عليها l'hélicoptère تخرج تقلب عليها. نعم سيدي، والاعلام يهضر عليها، لا والو، حتى واحد ما تسوقوا ليها. ولاد الشعب مساكن اللي خدامين partage partage، هضروا على الدريه، حشومه عباد الله، حشومه ما تهضروش على الدريه. شنو نخرجوا نديروا اضراب؟ نتوما ما كفاكم، ما كفاكم الفقر والتهميش ولا وهادشي اللي كاع كنعيشوه، كاع كنعيشوه وبزاف علينا، وقتلنا الجوع، قتلنا قلة الشي وقلة الصحة وقلة التعليم، وزايدينها ليا في التعليم بالثقافة الجنسيه، وتعلموا ليا الدريه مع الدري كيديروا يتباوسوا، حتى هي زيدوها ليا في الحساب. ما كفاكم الفساد اللي رحنا عايشين فيه، وليتو بغيتو تردوا لها علمانية من الصغر، قريوها لهم. ما بقاتش البراءة عندنا حنايا، قتلوا دين امها البراءه، قتلوها لوحها في الجبل، ويا اما قتلوها بالفساد وهي مازال في التعليم مع الاطور ديالها الفاسدين كيعلموها في الثقافة الجنسيه. دابا عاد دخلنا لقى دري كيتباوس مع دريه، اللهم من هذا منكر عباد الله. قال لك في حصة في قسم في اطار الثقافة الجنسيه، الاستاذة كتعلم التلاميذ كيفاش يتباوسوا حتى هي. ايوا دابا قول لي، واش نهضر على الدريه اللي ماتت ولا نهضر على هادو اللي كيعلموا فيهم؟ اقول لي، واش غادي تجيبوا لهادوك الدريه حقها ولا لا؟ ما غاديش تسوقوا ليها حيت هذيك ريف. السلام عليكم اصدقائي، نتسناوكم تطلعوا معنا عافاكم. راه بلوكاو ليا ال live وقطعوا ليا الفيسبوك، تبلونطا ليا كلشي، عاد يلا ديبلوكيتو. Alors غنرجعوا للموضوع ديال الفتاة الصغيرة اللي تواجدت جثة هامدة في الحسيمه، في جبال الحسيمه. نتسناوكم تطلعوا، vas-y vas-y، يلا طلعوا طلعوا دغيا طلعوا، حيت اليوم باغا نحيح، باغا نعاير، باغا نسب، ما عرفت شنو باغا ندير. ما كرهت انا هذاك اللي دار ديك الشيء. اش غنقول لكم، والله الا صدمة بزاف بزاف بزاف. عندنا في بلادنا بزاف ديال التهميش، عندنا في بلادنا بزاف ديال البطاله، عندنا في بلادنا بزاف الشفاره، بزاف ديال الفساد، الا المسؤولية حاجة اللي غير متواجدة في بلادنا. بغيت غير نفهم، اشرحوا لي الله يرحم الوالدين، علاش دريه صغيرة والديها يبلغوا على الاختفاء ديالها والسلطات ما تقومش؟ بسم الله، باس الاخت، الله يخليك خويا. ويبلغوا السلطات، السلطات ما تقومش بالدور ديالها والبحث عن الدريه. كنعرفوا حنا المغرب راه bien sûr عندنا المخزن، عندنا المخزن، عندنا العسكر، عندنا البوليس، عندنا الجدارميه، عندنا المخابرات، عندنا الوقاية المدنيه، عندنا اللي بغيتو، كلشي موجود. عندنا الصطافيطات، عندنا السيمي، عندنا الهليكوبتر، عندنا الدبابات، عندنا اللي بغيتي، كلشي عندنا في البلاد. عندنا الثروات، عندنا الفوسفات، عندنا الذهب، عندنا البترول، عندنا كلشي، عندنا كلشي، عندنا النقره، عندنا كلشي يا ربي سيدي، عندنا الحوت وجوج بحوره وعندنا كلشي. ولكن علاش انا في بلادي يردوا لي كلشي عادي؟ علاش في بلادي القتيله عباد الله يدخلوها لي لدماغي ونولي نشوف القتيله كانها شيء عادي؟ علاش نشوف واحد اختفى، واحد مريض، وواحد مهمش، وواحد محقور وتجيني عادي؟ علاش نشوف واحد كيناشد الناس والمحسنين انه ما يداويوه في حين انه هو مشى للسبيطارات وجراو عليه؟ علاش نشوف دريه صغيرة تموت عباد الله وتلاح في الجبال وما يلقاوش اللي قتلها؟ وعلاش ما لقاوهاش قبل ما تقتل؟ كيفكرونا بزاف ديال الحوايج اللي التاريخ يعيد نفسه. عقلتوا على السارح الله يرحمه وليه برحمة الله، تلفت لي حتى سميتو، شكون يقدر يفكرني به؟ اللي مات في جبال بويبلان، جبال ديال تازا، النواحي ديالنا، ياك عائلته خرجوا كيقلبوا عليه وديكلاراو للجدارميه بان السيد راه هو تلف هذه مده، لقاوه هنا. ونهار فاش غيتلقى يتلقى السيد مغمور في جبال تحت الثلوج، ميت، جثة هامده، الله يرحمه، شهيد الفقر والحقره والتهميش والثلج. هذاك نموذج معبر عن الناس اللي كيعيشوا في الجبال واش كيوقع فيهم، بلا ما نهضروا اش كيوقع فيهم، الخبار في راسكم كاملين. الصندله د الميكا ما كيلقاوهاش في رجليهم، transport باش يمشيو للمدرسة ما كاين، والمدرسة بيدا ما كاينه، والاستاذ بيدو ما كاين. هادشي كامل ما نهضروش عليه. نرجعوا لعند الموضوع ديال الدريه ديال هذا النهار اللي تلقى ميته فين؟ في جبال تاعت الحسيمه. شكون الدريه؟ دريه من الناس تاع الريف، من رجال الريف، بنت رجال الريف، الله يرحمها ويلا برحمة الله. دريه صغيرة مازال عاد براءه، مازال عاد براءه، طيور الجنة عباد الله. اش دارت لكم هذيك الدريه واش ذنب هذيك الدريه باش تقتل هذيك القتلة البشعة وتلاح هذيك اللوحة اللي لاحوها في هذوك الجبال؟ فينكم المسؤولين؟ فينكم الناس السلطة؟ فينكم المخزن؟ فينكم البوليس؟ فينكم الجدارميه والقايد والشيخ والخازنيه؟ فراكم فينكم؟ ملي جاو عندكم عائلتها كيبلغوا على الدريه اختها قلبوا لنا عليها. علاش ما تخرجوا الهليكوبتر تقلب عليها؟ وعلاش ما تخرجوا الاعلام حتى هو يقلب عليها؟ وعلاش ما تخرجوا السلطات ديالكم المسؤولة تقلب عليها باش تلقاها وتردها لوالديها سليمة معافاه قبل ما تقتل، ونعرفوا شكون اللي قتلها اصلا وعلاش غيقتلها. وهذيك القتلة البشعة اش دارت ليه؟ شنو حتى هذيك الدريه صغيرة عاوتاني عندها سبب؟ شنو عاوتاني بغاو يغتصبوها؟ شنو بغيت نفهم؟ اشنو بغيت نفهم؟ علاش تموت هذيك الدريه؟ علاش يقتلوها؟ علاش جينينا عادية؟ علاش شي واحد ما يهضر عليها؟ علاش غير الناس الفيسبوك اللي حارقهم راسهم وراهم يهضروا partage partage partage؟ دريه ماتت صغيرة في عمرها 3 سنين ام 6 سنين الله اعلم، ما كملتها وماتت موته بشعة. اش دارت ملاك؟ اش دارت؟ ذنبها انها تزادت في وطن لا مسؤول عن مواطنيه، ذنبها انها تزادت في بلاد كتهم الشعب ديالها وكتحقر الشعب ديالها وكتقتل في الشعب ديالها وكتشفر في الشعب ديالها. اش كيخدموا المصالح الخاصة ديالهم؟ هادشي كنعرفوه ماشي مشكل، ولكن علاش كون كانت هذيك الدريه بنت وزير ولا بنت برلماني ولا بنت مسؤول من خدام الدولة كانوا غيطيروا ويلقاوها ليه قبل ما تكمل 24 ساعة؟ علاش كون كانت هذيك الدريه passeport حمر كانت غادي تلقى كيف ما ديكلارا انها تلفات؟ علاش هذيك الدريه ملي مغربية ما تسوقتوش ليها، وخاصة ريفيه من ناس الحسيمه؟ علاش الناس الحسيمه مهمشين اكثر ما مهمش المغرب كامل؟ ما كفاتكم 1033 عام فرقتوها على ولادو، ما كفاتكم 1033 عام عباد، كنعتذر ال live قطع، ما كفاتكم 1033 عام عباد الله اللي ما يجمعها غير فم، وفرقتوها على كاع المناضلين تاع حراك الريف، بعيالاتهم برجالهم بولادهم صغار وكبار، ديتو كلشي على الف بركة. كيبرزطوني بالصونيت كنعتذر، ديتوهم على اساس انهم انفصاليين. علاش اللي هضر على حقه في هاد البلاد كيطير، ما كنبقاوش نشوفوه، يا يدوب بلاصيد يا يدخل الحبس، يا القرعة كتسناه. علاش عمرنا شفنا شي واحد نضع عباد الله من ولاد الشعب المحقورين المهمشين بلا ما يكون باه فلان وبلا ما يكون coup de piston بلا ما تكون الرشوة واستجبتوا ليه النداء؟ علاش ما عمر شي واحد ولد الشعب مشى للسبيطار بغى يداوى وداويتوه بلا ما يدير المشاكل؟ علاش شي واحد من ولاد الشعب يمشي يدفع ال concours عباد الله وما يتقبل حتى يكون باه فلان؟ وعلاش فاش يختفي واحد من ولاد الشعب ونسولو عليه المسؤولين يقلبوا لنا عليه لا سير حتى من بعد؟ وعلاش فاش يتشفروا ولاد الشعب ما تديوها فيهم؟ فاش يتقتلوا ولاد الشعب ما تديوها فيهم؟ خاص موت يكون مغربي نرويجي ودنماركي وعندو passeport احمر، عاد ديك ساعتين تسوقوا ليه وعاد ديروا خدمتكم. علاش كديروا خدمتكم مع البراني؟ ما كفاكم المشاريع اللي déjà كديروها غير البراني، بحال باش تبان المغرب على الواجهة بين الدول الاوروبية وهي الاولى في القارة الافريقية في المشاريع الكبرى. نعم سيدي، بينما المواطنين ديالها كيعيشوا المجاعة تاع الصومال والحقره والتهميش تاع ما عرفت شنو. باقينا غير الحرب حنايا في هاد البلاد باش عاد بنادم يقول راه هي واصله ليا حتى للعظم. اما هادشي اللي رحنا فيه ما كفاهم، لا خدمة لا تقاعد زين لا salaire مزيان. لا صحة مزيانه، لا تعليم مزيان، لا حتى حاجة مزيانه، وزايدينها ليا الثقافة الجنسيه. ما فهمتش. دابا عاد داخله شوية كنشوف الدريه ماتت الله يرحمها ولا برحمة الله، داخله ندير live عليها ونقول اش هاد الحقره، اش هاد التهميش اللي دايرينو لولاد الشعب، شنو هاد الشيء؟ حشومه عليكم هذوك المسؤولين، شكون نتوما؟ الله من هذا منكر، الله من هذا منكر. شنو هاد المرة انا غنقول لكم؟ انا بغيت شكون، شنو بغيت؟ ما بغيتش مسؤولين نعايرهم، انا بغيت سمعت شكون اللي غنعاير هاد المرة بزاف. وشكون نتوما داك المسؤولين؟ كنعرفوكم شفاره. الكلمة لسعادة الشفار المحترم، بارك علينا، ابارك علينا، وخدمونا، سمعونا، فهمونا، بركة ما تقتلوا فينا. اش هاد الارهاب اللي ولينا عايشين فيه؟ واش هادي سيبه؟ واش حنا في بلاد ولا في غابه؟ قتيله في افران، ذبيحة لهيها، دريه تقتل، نرويجيه مشات، والفساد، وزايدين عليه بالفساد، وزايدين عليه بالثقافة الجنسيه. على زين التعليم اللي راكم دايرين لنا، وعلى زين المؤسسات اللي عندنا، وعلى زين الطاولات اللي كاينين كافيه للتلاميذ، وعلى زين المعلمين اللي كيقريونا، وعلى زين المناهج الدراسية اللي دايرين لنا بغرير وخبزات ومسمنات. تبارك الله عليكم. واشعروا بالحر السروالي ساقلعوه. ما كفاتكمش كتبانها لهم في الكراسه، وليتو كطبقوها لهم في المدارس. عباد الله، ندخل لقى تصويره ديال دري صغير كيبوس دريه، حصة ديال الثقافة الجنسية عند الاستاذ كتعلمهم التقبيل. او افين زايدين؟ فين غاديين؟ فين البلاد؟ فين؟ عباد الله، مع من كنهضروا؟ مع من كنهضروا؟ مع من كنهضروا؟ شكون اللي حاكم هاد البلاد؟ حكمها محمد السادس الملك نصره الله. سمعناها. فينك محمد السادس؟ جلالة الملك كاع ما بقيناش كنشوفوك، ما بقيتي كدير حتى شي تدخل، ما بقيناش كنسمعوك، ما بقيتيش كتبان لينا. كنسمعوا الخطابات كتقولهم، ولكن تطبيق الخطابات ما كاينش، ما كاينش تطبيق الخطابات كاع، ما كاين حتى شي حاجة. فين هي المسؤولية؟ فين هي المحاسبه؟ فين هي المتابعة القانونية للمسؤولين؟ المحاسبة فين هي؟ كاين غير في الخطابات داكشي، ما بقينا كنسمعوا حتى شي حاجه، ما كنشوفوه. كنسمعوا بزاف، ما كنشوفوا حتى شي حاجه. وملك المملكة هو المسؤول الاول، هو المسؤول الاول على البلاد واش كيوقع فيها، هو المسؤول الاول على اش واقع الشعب ديالو، هو اللي خاص يدير التدخل الاول باش يعالج الشعب ديالو la situation اللي عايش فيها. واش جلالة الملك ما كتشوفش اش واقع فينا؟ ما كتشوفش الشعب اش كيقول في الفيسبوك؟ ما كتشوفش هاد القتيله اللي واقعه فينا؟ ما كتشوف هاد الحرب اللي رحنا فيها مع هاد المسؤولين ديالكم؟ ما كفتهم الساعة اللي زايديننا، ما كفتهم ال salaire اللي ما كاين، ما كفتهم الخدمة اللي ما كاينه، ما كاين وظيفه، ما كاين مسؤوليه، ما كاين تعليم، ما كاين حتى شي حاجه. عباد الله، اش كاين في هاد البلاد؟ كاين غير الشفاره والكريساج، يخدموا جيابهم، يخدموا ولادهم ويصيفطوهم يقراو في الدول الاوروبية ويداويوهم في الدول الاوروبية ويدخلوا هنا يديروا المشاريع الكبرى هما، ونهار تقربل يهزوا حوايجهم يزيدوا مع الطريق. passeport عندهم. نعم اسيدي، حنا اللي ما عندنا والو، حنا ربواتنا ماتوا ما خلاو لينا حتى شي حاجه، من الغدا اللي خارجين كنسعاو. حنا عندنا براكه عباد الله وجايين تهرسوها علينا المسؤولين. واش هادشي؟ مع من نهضروا؟ حتى واحد ما كيسمع لينا، حتى واحد. انا غنبكي، جايني الحرقان على بلادي، جيني الحرقان ملي نبقى نشوف انا بحال هاد المناظر بزاف. دريه صغيرة عباد الله تموت، حشومه عليكم. علاش ما سمعتوش الوالدية من اختفات تمشيو تقلبوا لهم عليها وتردوها لهم؟ حشومه. ولا حيت هذيك بنت الريف، بنت الناس الحسيمه اللي واقفين لكم هنا في الحلق، المسؤولين ما كتحملوهمش، ما كتسرطوهمش، هذوك انفصاليين، هذوك انفصاليين، وحنا ماشي انفصاليين. حنايا ها هما الناس في تازا، هما الناس في كازا، هما الناس في الرباط، هما الناس في مكناس، فاس، من طنجه حتى للقويره كاملين وحنا مغاربة عباد الله. ولا حتى حنا انفصاليين، ما تسمعوش لينا، نمشيو للسبيطار ما تديوهاش فينا، نمشيو نقراو ما تديوهاش فينا. قسمه عباد الله كيقرا في 60 الخلق وطاوله جالسين فيها 4 ديال التلامذ، وما الناس الجبال ما نهضروش عليهم. قسم واحد كيقريو فيه 6 المستويات. فين هما المدارس؟ فين هما الاساتذة؟ فين هو التعليم؟ فين هي الصحة؟ فين هما المستشفيات؟ فين هما التجهيزات؟ وفين هما المستشفيات ديال السرطان؟ الناس ملي تلقاو كل واحد هز بنته في يدو كيشاش المحسنين. عباد الله بارطاجيو عافاكم، لربما توصل عند المحسنين يعاونوني ويعتقوني. فينك وزارة الصحه؟ وزارة الصحة نهار فاش هضروا الاطباء وقالوا لكم عندكم الفساد، داروا انسحاب جماعي، استقالة جماعيه، خرجوا ما دارتش معاهم حتى شي حل. ايوا وغتابعوهم من الفوق لحقاش فرشوا عندكم الفساد. نتوما علاش هاد الدولة هادي عندنا بحال هكا؟ اللي كيفرش فيها الفساد هو اللي كيمشي كيغبر، ولا كيتبع في الفساد وكيشفر في الشعب وكيهلك دين وكيهمش وكيحقرو، هو اللي كيعجبكم كتقابلوه مخلينو عاطينو عطية الامتياز. عام سيدي عطاه الفيلا، زيدوا زيدوا القصر، زيدوا الخلصة في الشهر. ما كفاوكم البرلمان عباد الله خدامين فيه اسر، كتلقى برلماني خدام هو برلماني ومرته برلمانية وبنته برلمانية. اقول لي هاد الثلاثة هادو في العائلة شحال كيدخلوا في الشهر؟ ملي تقعدوا شحال غتولي عندهم؟ اللي انا ما عندي منها حتى شي درهم. وباش في الاخر نمشيو للسبيطار وما نداواش، وفي الاخر تشفر ما تردوش ليا حوايجي، في الاخر بنتي تختفي نقلب عليها وما تردوهاش ليا. شكون خاصني نكون انايا المسؤول؟ خاصني نكون وزير. ما خلى هذا مول الكراطه اش دار؟ فضيحة الكراطه وليتو عاودتو رديتوه، استحمرتو الشعب ضحكتو عليه خرجتوه وليتو عاودتو رديتوه. ومن بعد حتى امتى تبقاو كتستحمرونا؟ مازال باغينا نفوطيو عليكم، مازال باغينا حنايا قال لك نفوطيو على من؟ على اربعة الشفاره والشلاهبيه. على من تفوطي في هاد البلاد؟ شكون هما هاد الناس هادو اللي كيخدمونا؟ راه ما كيخدمو حتى شي حاجة. طلعوا للجبال شوفوا، طلعوا للجبال شوفوا اش كيوقع فيهم. الناس يديهم بالشرقي ولاو دايرين كيف حالهم كيف حال الجلدة الفكرون. الناس بالحفا كتمشي، الناس الاقسام ما عندهمش الماء، باقي ما عندهم الماء، الضو باقي ما عندهم. واش عباد الله نبقاو نقراو حتى نطيبو في الاخر نمشيو نخدمو مع سيادنا يدخلوا غير صحاب باك صاحبي والرشوه، صحاب الدبلومات ما يتقبلوش. ما كاينش المساواة، حس المساواة في هذه البلاد ما كاينش، كاين غير الميز، وماشي ميز عنصري، ميز مادي. عندك تسوى ما عندك ما تسوى حتى لعبه. باك فلان وفرتلان راك تدخل انت الاول في ال poste عندك، ما كاينش. زيدني انا بالمشاريع الكبرى في بلادي، فاش غتفيدني انا هذيك المشاريع الكبرى؟ ملي دير لي انا اكبر مسرح في القارة الافريقية، مرحبا، مسرح عندهم ماليه، ماشي انا مولاتو، ماشي ولاد الشعب اللي كيمشيو ليه، مسرح كيمشيو ليه الناس الفلوس، الناس ديالكم، خدام الدولة اللي كيمشيو ليه، ماشي حنا. شنو دايرين لي TGV؟ اول TGV في القارة الافريقية كاين عندي في المغرب انايا، اللي بلادي انا المواطنين ديالها كيعيشوا عيشه الصومال، الناس في براكه كيمشيو يهرسوا ليهم البراكه ديالهم ويخرجوهم منها ويتموا عائلات ويشردوا اسر. خرج لامك الزنقة، تلاح، انت ماشي مواطن مغربي، انت شنو انت؟ ملي يدخلوا انا عندي الكحل لبلادي وعطيهم الاقامة وعطيهم الديور فين يسكنوا، وانايا في براكه وتخرجني منها، شكون انت المسؤول؟ شكون انت المسؤول؟ شكون اللي غادي بهاد الدولة بحال هكا؟ شكون اللي راه يدير في هاد الشعب بحال هكا؟ وشكون اللي غادي يهضر علينا حنايا؟ شكون اللي غينوب علينا حنايا؟ نبقاو كنبرحوا من هنا حتى الغدايه حتى واحد ما يسمع لينا. هادشي كامل علاش؟ هادشي كامل علاش؟ عايشين في بلاد الزبونيه والمحسوبيه. خلاها ناصر السفزافي الله يذكروا عليها كلمة، الله يفك سراحو. ولا هذوك انفصاليين، نسيت انا انفصاليين، حتى انا انفصاليه واقيلا، حيت كنطالب بحقي لبلادي، كنطالب غير بعداله، كنطالب غير بمساواه، كنطالب غير بمسؤولية، كنطالب غير بادوار ديالكم قوموا بها كيف ما هي. على السيدة تستنجد وتساخت بالسلطات عباد الله يجيبوا لها بنتها 4 ايام وهي تالفه، باش في الاخر تشوى في الكبده ديالها تلقاها ميته ولا هي بروشه صغيرة. وفين كاينين نتوما المسؤولين؟ فين كاينين نتوما المسؤولين اللي ما تلقاولهاش بنتها قبل ما تقتل؟ وفين كاينين نتوما المسؤولين اللي ما تلقاوش هذاك القتال دابا في 24 ساعة و48 ساعة وتعرفوا علاش قتلها؟ اش دارت هذيك الدريه؟ راه عاد صغيرة في عمرها 3 سنين 4 سنين، شنو طمعوا فيها؟ اغتصبوها حتى هي ولا حيت شريرة ولا حيت شنو دايرة؟ اش دايرة هذيك الدريه باش ديروا فيها هذاك الشيء؟ شكون نتوما؟ شد الارهاب اللي ولينا فيه، شد الترهيب، شد الخلعة، وزيدونا بالفساد. حرية الجسد، شي يخرج مننا يقول لك حرية الجسد ويجيو طبقوها ليا نتوما بثقافة جنسية في الاقسام، وعلموا ليا ولدي وخويا واختي كيفاش يتباوسوا. واش ما كتحشموش؟ بغيت غير نفهم حقا. وبالنسبة لديك الثقافة الجنسية، واش دايزه عندكم واقيلا الدري يبوس اختو، غادي تبقاو تعلموهم الاخ مع اختو واقيلا يتباوسوا؟ لا هي هذيك. وحللوا زينة المحرمات حتى هي تولي عندكم عادية. ما كفاكم غير الفساد والعلمانيه، زيدونا فين داينا؟ فين تهميش، حقره، بطاله، هشاشة، قلة الشيء، قلة الصحة، قلة التعليم، كثرة الشفاره، كثرة الفساد، كثرة اللامسؤوليه. ايوا تالفين تال امتى دوك المغاربة؟ تال امتى؟ تال امتى غنبقاو ساكتين بحال هكا؟ اش غنديروا؟ درنا اضراب ما سمعوا لينا، سقرنا في ديورنا ما سمعوا لينا، كلينا العصا وجات فينا ما داوها فينا، قبلنا باللي داروا فينا ما تسوقوا لينا. اش غنديروا؟ نوضو نكبو على روحنا l'essence والمازوت ونشعلوا فينا العافية بحال باش تصبروا نتوما تكونوا مليح. وقال شي نهار داكشي اللي غنديرو، غنديرها لكم live شي نهار، غنكب عليها المازوت و l'essence في هاد البلاد الحقاره. ما بقيتش حامله بلادي، ما بقيتش حامله بلادي، وليت كنكرهك بلادي، حيت انت ماشي بلادي. ما شنو ذنبي انا اللي تزاديت في هاد المغرب بناقص منه كاع؟ هادي بلادي اللي كنت كنقول عليها كنحماق عليها، بلادي المغرب كنحماق عليه. ما ظلمني حتى واحد اخويا، كنشوف غير هاد الظلم وهاد الحقره اللي راهي كاينه في هاد البلاد ديالاش. اش هادشي ملي موين واب كيستنجدوا بالسلطة تجيب لهم بنتهم صغيرة عباد الله اختفت، في الاخير ما تلقى حتى نهار تلقى ميته. علاش؟ اشنو ذنبها؟ اشنو ذنبها؟ راه دريه صغيرة عاد مازال براءه، مازال ملائكة. اش دارت هذيك الدريه تستاهل انها تموت ديك الموتة؟ اش داروا والديها؟ وعلاش هذيك السلطات ما درتوش التدخل ديالكم؟ نعودوا نقولوا قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. تعازينا لكم الحارة، تعازيه الحارة للوالدين هذيك الدريه اللي ماتت. الله يكون في عوانكم والله يبدل محبتها بالصبر. هادشي اللي غنقول لكم، حيت قاصحة بزاف انك تشوف كبدتك، قاصحة بزاف يا داك المسؤول انك تشوف كبدتك. ما كرهتش انا هذيك وكانت بنت شي وزير ولا بنت شي مسؤول هي اللي وقعت ليها هاد الموتة هادي، قسما بالله ما كرهتك وكانت بنت وزير ولا بنت مسؤول ولا بنت من خدام الدولة، واحد من ولادهم هو اللي كانت توقع ليها هاد الموتة. هاني كنت نخرج وندير live ونقول ليه ها حسيتي دابا كي كيحسوا الشعب، حسيتي كي كيحسوا المواطنين، حسيتي بالحقره. ولكن bien sûr بنتو ما يوقعش ليها بحال هكاك، لا. عرفتوا علاش؟ حيت بنتو الا تلفت غادي يجبدوها sur place 24 ساعة. عرفتوا بنتو اش غيوقع ليها؟ بنتو غتضربها باحسن واكسيده في احسن واسكره والشي لا دنيا لا اخره، وغادي يكون ديك الساعة ذنوب والديها الشرار وما داروا في الشعب. راه ذنوب بزاف اللي راكم تهزوا، راه ذنوب بزاف اللي راكم تهزوا. عندي سؤال واحد انا بغيت نعرف، اين الملك جلالة الملك محمد السادس؟ الله ينصرو، الله ينصرو ملك البلاد. اين انت يا ملك البلاد؟ اين انت يا ملك البلاد؟ نراك في الخطابات فقط، خطابات اثناء اوقات معينة ذات مناسبات خاصة. اين انت يا ملك البلاد؟ اين انت يا ملك البلاد؟ ما دير حتى تدخل مع المواطنين، مع هاد الشعب هذا، تخليه بحال هكا كيجي فيه العصا، ما تخرجش تشوفوا اش واقع فيه، ما تديها فيه، ما تحاسب هذوك المسؤولين. نراجعوا شحال هادشي، شحال من خطاب فيه محاسبه المسؤولين، متابعه المسؤولين، المحاسبة. اين الثروة؟ كاينه الثروة، عندنا الفوسفات، عندنا جوج بحور ثروات سمكيه، وعندنا البترول، وعندنا الذهب، وعندنا النقره، وعندنا حتى لهنا ديال الفلاحة، وعندنا حتى لهنا ديال كلشي، ولكن حتى حاجة ما كاينه. بغينا نعرفوا اين الثروة؟ هاد الشعب هذا فين غادي؟ حنا ما بغيناش ديك الثروة تعطيوها لنا، فرقوها علينا، ولا عطي لي حقي في الفوسفات وحقي في السمك وحقي في البترول. لا، انا بغيت غا مستشفى ملي نمشي ليه الاطباء ديالو يستقبلوني، بغيت المخزن ملي نعيط عليه نقول ليه راني كنتكريسه يحضر عندي، بغيت بنتي ملي تشفر يلقاوها لي ماشي مقتوله، وبغيت الشفر قبل ما ينوي يشفر يتشد. ياك عندنا المخزن في البلاد، ولا عندنا المخزن في البلاد اللي كيطير غير اللي كيهضر على حقه؟ عندنا المخزن في البلاد اللي كيدي غير الناس اللي كيهضروا وكيفرشوا الفساد والمسؤولين. عندنا المخزن في البلاد اللي كيتابع ناصر الزفزافي والمهداوي والطبيب وغيره. هذاك المخزن اللي عندنا في البلاد OK ماشي مشكل. نوبتي واقيلا قربت، انا كنحفر عليها، وقالت انا غادي نولي انفصاليه غيردوني، ولا الله اعلم اش غيديروا فيا. مهم خبار في راسكم، البلاد غادا في الخسران، البلاد غادا في الخسران، والشعب بقى ليه قطرة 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 اللي كتفيد الكاس، بقى قطرة ويفيد الكاس بزاف، حقره بزاف. ما كفاكم الدل اللي رحنا فيه وهاد الحقره اللي راكم دايريننا والتهميش واللي هضر يطير، ما كفاتكم حتى شي حاجة. فين باغيين توصلوا؟ وشكون نتوما؟ بن كيران العثماني وغيركم. نتوما اللي تفتحوا ليا مع راسكم في الفيلات، الطوموبيل بالشيفور والامروج، نعم اسيدي، لعند صحاب الجماعات ويلي الاودي امروجه، الكات امروجه، الطوموبيلات الفاخرة امروج عند الناس الجماعة اللي ما كاينه حتى عند الرؤساء ديال الدول الاوروبيه. نعم اسيدي، اش غنقول لكم؟ الله ياخذ فيكم الحق، هادشي اللي كاين، الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق، باش تزيدوا عاد وتعلموا لي الثقافة الجنسية في المدارس. ما كفاكم ما كفاوكم هادوك الديوتيين وهادوك الذكورة، ماشي رجال، شي يسميو هادوك راجل مع راجل، شي يسميوه؟ تلف لي المصطلح. ما كفاوكمش هادوك اللي ماشي رجال، كتنشروهم لينا في المواقع الاجتماعية وكتدخلوهم لينا البرامج التلفزيونية ديالنا، وكذلك ومثال في الاذاعات الراديونيه. ما كفاوكمش، ما كفاتكمش ديك الشيء، ما كفاكمش ادوما ديروا ليا به فيديو كليب مع النيبه وحاتم ايدار، ما كفاتكمش ساري كول طلعوها ليا ال tendance بتخسر الهضره، ما كفاتكمش هذاك بلا ما نزيدو، وزيد كملها ليا بالراقد بركان والحمام وهنا ولهي، وفين ما كانت شي فضيحة تاع الجنس عزيزه عليكم ولونسيوها ليا ولعبوا ليا على ال référencement ديالها في الاعلام، هي الاولى ال tendance. شو هاد المغاربة الجنس عزيز عليهم ولا؟ اها، ما كفاكمش هادشي، وليتو كتدخلوا لينا التلاميذ البراءة، العقول البريئة الصغرى سيطروا عليها في الاقسام، تعلموها الممارسة الجنسية، دابا كتعلموها التقبيل تحت اطار ثقافة جنسية. C'est bon، غدا علموها طيح السروال، بركة كتبتوها، ما كفاتكمش كتبتوها لا في الكراسة طيح السروال، اشعر بالحر لقد قلعت سروالي الان انا ارتحت. D'accord، راك غادي مزيان، هاد البلاد راه غادا واعر top. الاخر يخرج يقول لك الثقافة، حرية التعبير، حرية الجسم، حرية شخصية، حرية شخصية. انت ديك الجسم راه ماشي حرية شخصية، ديك الجسم راه فيه روح مسؤولة عليه، وهذيك الروح راه هي اللي غتطلع تحاسب عند مولاها الفوق. قالك شي حرية شخصية، الله يعطيكم الدل، تعرى ليا وخرج ليا للزنقه، ركب ليا السوتيامات ودير ليا البيروكا كيف الدريه، وحسن ليا الرجلين وال moustache، ولينا انا وياك كيف بحال ما يفرقوش بيني وبينك. قول لي حرية شخصية، اجي كل ليا رمضان في وسط النهار القهار وقدام عباد الله كاع صايمين، قول لي حرية شخصية. اجي انت زني ليا امام الملأ وقول لي حرية شخصية. دخل لي الفساد الاقسام من عند الدراري الصغار وعلم لي خويا واختي كيف يعودوا يتباوسوا. واش ما كتحشموش؟ فين غاديين؟ ما كفاتكم بغريرات وطارات اللفتات وطار الكلب وطار الحمار وطارات سيروا الله ياخذ فيكم الحق. فين رحنا غاديين؟ فين هاد البلاد؟ فين هاد البلاد؟ فين؟ انا عندي سؤال واحد، اين الملك؟ اين جلالة الملك؟ هل من تدخل للملك بين شعبه وحكومته؟ انا مزاوق، اين الملك؟ جلالة الملك، اين جلالة الملك؟ الله يرحم الوالدين، ملك البلاد اين هو؟ اين الملك؟ لا، لم نعد نرى الملك، نراه في الخطابات فقط. شي تدخل الملك؟ بغينا شي تصفية يديرها لنا، بغينا شي تصفية لهذوك المسؤولين في البرلمان. عام سيدي شي 1033 عام ديال بصح اللي خصها تفرق عليهم، هذوك هما الشفاره الكبار البلاد. اما ملي تديو لي انايا ناصر التفزافي، تديو لي اصحاب حركة الريف وقولوا لي انفصاليين وفرق لي عليهم 1033 عام لمجرد المطالبة ب سبيطار، مستشفى السرطان، وجامعة وطرقات، اصلاح طرقات و ملف مطلبي مشروع. انفصاليين 1033 عام، خونه. والخونه اللي جالسين ليا في القبة ديال البرلمان اكبر شفاره، خدم هو ويخدم بنته ويخدم مرته معاه. شحال كيشدوا في الشهر؟ الخلصة ديالهم راه عرفتو شي تمشيو تبنيو بها ديك الكاريه اللي ريبتو على مواليه. وزيدوا ليا بالزيادة في المازوت، والزيادة في الحوت، والزيادة في الخبز، والزيادة في الضوء، والزيادة في الماء، والزيادة في اللحم، والزيادة في الخضرة، والزيادة في ال dessert. وحيد لي السروال انا باش عاد ترتاح انت. ملي كيفيق بنادم هو كيخلص في الضريبة على الماء، الضريبة على الضوء، الضريبة على الكهرباء، الضريبة على شوية غيخرجوا لنا واحد فلترات تاع التنفس. شحال كيتنفس المواطن المغربي، خصو يعود يخلص الضريبة على الاكسجين. ملي كنفيق الصباح ونخلص في الضريبة على الحليب، الضريبة على الماء، الضريبة على الضوء، الضريبة على هذه، الضريبة على الخبز، الضريبة على ال dessert، الضريبة على الطحين، الضريبة على الخضره، الضريبة على اللحم، الضريبة على الحوت، الضريبة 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 الضريبه. واش كنستافدوا من ديك الضريبه؟ كتخلصوا ليا بها الموظفين، وظفوني حتى انا وخلصوني منها. كتخلصوا بها الموظفين الاشباح ولا شكون الموظفين اللي كتخلصوا بها؟ شحال الموظف نسولو، شحال الموظفين كاينين، شحال كيتخلصوا، وشحال الناس كيخلصوا، وشحال الضرائب كيتخلصوا. الضريبة على الطريق، خلص la vignette على الطوموبيل، الضريبة على الطريق. ها وشي طريق ما مقاده كاملة محفره، عزل الحفرة فين طيح، فين كبلادي فين؟ راه بزاف عندي، بزاف على هاد البلاد، ماشي حاجة ماشي جوج ماشي ثلاثه، بزاف. زيد لي الساعة باش واحد اخر يجي يحيدها، وهو اللي نصوت عليه. على من غنصوت؟ مع كامل احتراماتي راه تصوتوا على من نصوت؟ اش درتي ليا باش نصوت عليك؟ اش درتي ليا باش نصوت عليك؟ ما كاين لا رئيس حكومة لا بطاطا، لا يسقط رئيس الحكومة لا يسقط الحكومة كاملة، لان الحكومة غاده ضد اراده الشعب. الحكومة ما كتخدمش شي حاجة في مصلحة الشعب. قول لي هاد الحكومة ملي دارت اش دارت؟ شحال من طريق صايبت لنا؟ شحال من طريق قدت؟ شحال من مستشفى بنات؟ شحال من مستشفى السرطان جهزات؟ شحال من lycée زادت؟ شحال من جامعه صايبات؟ شحال من استاذ زادت توظفت ليا؟ شحال نقصت ليا من البطاله؟ شحال نقصت ليا من الامية؟ لا بالعكس، هاد الحكومة ملي تزادت والحكومة والاميه زايدة طالعه هكا مع نموذج، مع اش سمو هذاك الدراسي، شي سميوه قلتي قبيلة تلف ليا يا ربي، البرنامج الدراسي. شنو هو داك البرنامج الدراسي؟ شي قولوا ليه، قولوا لي سميتو عافاك. شحال 81، قولوا لي 81 معايا، قولوا لي غير سميت المنهج الدراسي ولا شنو المناهج، ديك المناهج اللي كيديروا لنا الدراسية مع بغريرات مطبوط ما مسمنات واقلع سروالي واشعر بالحر والدارجات. الكلاخ ما ولا 100%. d'accord، مثال بسيط، مثال بسيط. هاد السيدة هادي اللي التعازي الحارة، هاد الريفية هادي اللي مشات ليها البنيته ديالها، الله يرحمها ولا برحمة الله، والله يبدل المحبة بالصبر، الله يكون في عوانك. السيدة ديكلارات بنتها مختفيه، باش زعما كاينه السلطات دير خدمتها، باش زعما كاينه يردوا ليها بنتها. انا تنقول هذيك السيدة وتنقول لغيرها وبزاف د الناس اللي حنا بحالهم، تنقول لهم انا راني تكريسيت عباد الله، والمخزن راه عنده البصمات وعنده الشريط ديال الفيديو التسجيل ديال الشفاره عباد الله، وديال الشفار، وعنده الوجه ديالو هكا في الكاميرا كيبان، ولا حد الان مازال ما لقاش الشفار ومازال ما رد ليا حوايجي. وهادي 3 شهور طالعه في 3 شهور، 3 شهور من المخزن عنده كلشي وما دايرش خدمته. اش معنيتها؟ خص يكون با فلان وفرتلان كذلك. ومثال خالتي راه خاصك تكوني انت مرت الوزير باش يلقاو لك بنتك، وما خاصكش تكوني في الريف واقيلا، لحقاش على الريف تيقولوا انفصاليين، مع كامل احتراماتي bien sûr هذا كلامهم ماشي ديالي انا لا تسميو عليا. المهم شنو نقول لكم، بلادي ظلموني فيها، حقروني فيها، بكاوني فيها، همشوني فيها، طحنوني فيها. يا ما عيالات حرقوا راسهم في قنيطره، يا ما محسن فكري مات مطحون الله يرحمه، يا ما ناس ماتت مقتوله هانيه، يا ما ناس ماتت مذبوحه هانيه، يا ما ناس تقطع طراف طراف وتكب عليها l'acide هانيه، ويا ما ناس ماتت في بيبان السبيطارات هانيه، يا ما ناس ماتوا ولدوا في البيبان السبيطارات هانيه، يا ما ناس ماتوا في وسط الجبال بالفقر والتهميش وانعدام المسؤولية، ولا سبيطارات تما لا مدارس لا حتى شي حاجة تما، وماتوا هانيه. علاش بلادي انا تولي تردي لي كلشي عادي؟ علاش بلادي انا تردي لي القتيله عادي، والارهاب عادي، والذبيحة عادي، والسليخه عادي، والحبس عادي، وكل شيء عادي، واللي يهضر على حقه هي اللي ماشي عادي. علاش بلادي ترديني نخاف نهضر على حقي؟ علاش بلادي ترديني نخاف نهضر على حقي؟ طيروني. حيت في بلادي اللي كيهضر على حقو كيطير. علاش في بلادي نطير؟ وطيروني في شي بلاد اخرى، حطوني وهنيوني من هذا المغرب الا نهضر فيه ويطيروني. فينهم بزاف الناس هضروا على حقهم طاروا، فينا هما اللي ما سكتوهم فلوس غبروهم في الحبس. ولكن الفساد يبقى مستمرا حتى اشعار اخر. انت المواطن المغربي موت لامك بالحقره والتهميش. انت المواطن المغربي براكه الا عندك نجي نهرس امك على راسك. الا كتخلص ديك الخلاص غادي تعود تخلص مو غير في الضو وفي الماء وفي الكرا وفي الماكلة. راه والله يماك ما يبقى لك هكا باش تعيش عيشه كريمة وحياه كريمة في هاد البلاد. في بلادي المغرب، البلاد الوحيدة اللي ما يمكنش ال salaire ديالك تقدر تتزوج منه ولا تقدر تبني به دار ولا تقدر تسافر به ولا تقدر دير به شي حاجة. بلاد المغرب البلاد الوحيدة اللي ال salaire ديالك يلا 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 تكافى به، تخلص به الماء والضو والكرا. اما حتى المصروف. يلا يلا تكافى تخلص به الضو والماء والكرا، وما تاكل ما تحنجر، وانت المربوح الا خليتي شي حاجة باش تكسى ولا باش تخلص العيد. لحقاش المغربي راه ال salaire ديالو الا خلص به الكرا ما يخلص به الضو، ولا خلص الضو ما يخلص الماء، ولا خلص الماء ما يلقى باش ياكل، ولا لقى باش ياكل ما يلقى باش يتكسى ولا باش يكسي ولادو، ولا لقى باش يكسيهم ما يلقاش باش يشري لهم الكتوبه يقريهم، ولا لقى باش يقريهم ما يلقاش باش يشري لهم الحولي باش يعيد لهم. في بلادي الوحيدة المغرب الوحيد اللي ال salaire والسميك ديالو نازل. في بلادي بلاد 20 درهم تتعدى عتبة الفقر. اياها البرلمانية عتبة الفقر تعدايا ب 20 درهم. شوفي لي 20 درهم واش تكفيكي تشري بها حتى اولويز، ولا عاد شوفي واش تاكلي بها ولا تشربي بها ولا سيري ديري بها les secondaires داك الساعاتين. شوفي واش صايب لك شعرك، شوفي واش صايب لك وجهك، وشري لك ماكياج، شري لك عكر، شري لك plaque. نهضروا على الثانويات ما نهضروش على الاساسيات. 20 درهم تخلص لك الماء والضوء والطحين 20 درهم توكلك العدس، ضرب العدس. اش نقول لكم، راه بزاف، راه في بلادي راه بزاف، كرهناها، كرهتها، جابت لي التقيه، جابت لي التقيه. شكون اللي مسير هاد البلاد وفين غاديين بيها وفين داين هاد الشعب، شنو باغيين منه؟ السراوي حيدتوهم ليهم، بقاو لكم الكالسونات دابا. صافي صافي. الزيادة في الضريبة، حتى الضريبة زادوا فيها مع 2019، زادوا في الضريبة، الزيادة في المازوت، الزيادة في الماء، الزيادة في الضوء، زيادة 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 زيادة. خلص الضريبة من الصباح وانت كتخلص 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 كتخلص. واه الدولة اش كتعطيني انا؟ الدولة اش كتعطيني؟ قد من اللي كتدي مني. راه بزاف هادشي بزاف. في الاخر نبلغ على بنتي اختفت ما يلقاوهاش، نبلغ على طوموبيلتي تسرقات ما شغلمش. ما يشغلهمش. على من نبلغ؟ ملي تهدر وتجيب الحسابات والدواسه تاع المسؤولين والارقام تاع الشفاره اللي كيشفروا وشحال كيدخلوا المداخل وتقول هاكو هاد ال dossier ديالهم، يلا هو بدا المحاسبة وبدا المراجعة. اش كيوقع؟ كيطير هذاك اللي حط ال dossier هو ال dossier، اما مول ال dossier اللي خاصو يتابع ما كيبانش في الليستة. وجبدوا لي مول الكراطه، جبدوا لي الاسرة البرلمانية المتكاملة اللي خدامه في البرلمان شحال كتدي، جبدوا لي شحال من مسؤول في البرلمان شحال من خدمة عنده وشحال من خلصه كيتخلص، جبدوا لي شحال من موظف شبح، جبدوا لي شحال من ميزانية خديتوها بالسميه د المشروع ما درتوه والميزانيه درتوها في الجيب. جبدوا لي بزاف، جبدوا لي انا هضروا غير حرك الريف، ياك نسيتوه؟ تنسى 1033 عام تصدرت عليهم، تفرقات عليهم ياك، والملف المطلبي ديالهم باقي عاد ما تقاد. جبدوا لي غير داك المستشفى اللي كاين في الدخلة تاع الحسيمه، ياك عندهم مستشفى السرطان عندهم. جبدوا لي داك التجهيزات اللي كان مجهز فيها داك المستشفى، شكون اللي داها؟ فين مشات؟ جبدوا لي هاد الناس، شكون اللي غيجبدهم؟ انا؟ انت؟ شكون انت؟ كاع اللي كيهضر عليهم انا وانت غنمشيو، حيت كنهضروا على حقنا وكنفرشوا الشفاره اللي قهرونا. انا وانت غنمشيو ملي كنهضروا على حقنا. في بلادي ظلموني، في بلادي الدريه تشفر وتقطع وتلاح في الجبال وما شغلناش فيها. في بلادي السيد مات تحت الجبال مغمور بالثلج ما شغلناش فيه. في بلادي السيدة حرقت راسها ما شغلناش فيها. في بلادي السيد انتحر ما عرفت من شحال étage نقز منها ما شغلناش فيه. في بلادي بنادم كيموت في العتبة تاعت الباب السبيطار وما يدخلوش وما شغلناش فيه. ولكن في بلادي اش كيوقع؟ في بلادي كيرحبوا ليا بالسواعده، يجيو يطحنوا ليا بنات المغرب ويشوهوا بيهم ويصوروهم. في بلادي جلب السياحة الجنسية خدامه هذيك عندي في بلادي. في بلادي المشاريع الكبرى، الخدام الدولة والسياحة و les Européens ماشي المغاربة. كاين في بلادي مشاريع كبرى. في بلادي ال TGV، وفي بلادي المسرح، وفي بلادي البرج. شو هذوك خلق مناصب للشغل. شكون اللي غيستافد من مناصب الشغل اللي غادي تخلقوها في ديك البرج، ولا غتخلقوها في ديك المسرح، ولا غتخلقوها في ديك ال TGV؟ ولادكم bien sûr هما اللي غادي يستافدوا منها، ماشي حنايا. ولادكم وصحاب باك صاحبي، خبركم ان هذوك مشاريع المناصب الشغل ديالهم راهم عندهم الناس الليستا ديالهم déjà واجدة، بلا ما تصدع راسك ولد الشعب وتمشي تدفع معاهم بلا ما تحتاج. وهذاك راه غاد مواليه ماشي ديالي انا، ماشي انا اللي غندخليه، انا ما عنديش فلوسو. بنت الشعب ما عندهاش فلوس، وولد الشعب ما عندوش فلوس المسرح، وولد الشعب ما عندوش فلوس TGV، وما مزروبش ديك الزربه تاع TGV. ولد الشعب بركة عليه غير ال train اللي كيبقى يتسناه بالسوايع د ال retard، ما هي دقيقة ما هي جوج ما هي نص ساعة ما هي ساعة، بالسوايع د ال retard هانيه. ولد الشعب اللي كيمشي مداحس في الطوبيس وما كاينش moyen transport، وتزيدو انت بالساعة الجديدة، عاود ما يفيق مع 8 يمشي خدمته مع 9، ولا يفيق مع 7 يمشي خدمته مع 8، ولا تيتفيقوا انت مع 6 باش يمشي خدمته مع 7، ولا خرج تفيقوا مع 5 باش يمشي خدمته مع 6. وانت اللي درتي ليا الساعة الجديدة، نعم سيدي، بات ناعس وصباح ناعس حتى ل 11 النهار، عاد الشيفور يجي يفيقك ويديك من بعد ما يكون وصل المدام الحمام ودا الوليدات الخدمة، عاد يجي يديك حتى لعند الكوافور تصايب شعرك، وعاد يديك للبيرو جلس في 2 سوايع ورجع في حالاتك. الساعة جديدة زدتيها ليا انا، خدم عليها نضرب عليها تماره ونفيق بكري ونعس بكري مع الدجاج. ولكن نتايا غا سميتيها عليا انايا. بلادي تاش من بلاد؟ اش عطات لي بلادي؟ ولا انا اش عطيت لبلادي؟ اش عطاتني بلادي؟ اش عطاتني بلادي؟ راه كنخدمو كنضربو فيها تماره، كنمشيو كنعرقو فيها، نضربو فيها تماره. بنادم بدبلومات وعباد الله، ومنصب الشغل غير متوفر، بدبلوم يمشي يسيري الصباط، بدبلوم ويمشي يتقرصن في القهوة، بدبلوم ويمشي يتقرصن عند سيادو. والسيدة بدبلوم تمشي تمسح الشيفون تحت الرجلين اللي يسوا اللي ما يسوا، ودير femme de ménage باش تاكلها. وانتوما ديوها باردة. وانتوما اش كتخسروا علينا؟ مشروع غنديروه في بلاصة الفلانية، الميزانية طارت والمشروع ما كاينش. الطريق الرئيسية ديال المدينة الفلانية غنصايبوها، كتشي ديك الطريق كتشوف اش كيصايبوا فيها. امي امي بلا ما نهضر، حتى من الزفت كيغشوا فيه. l'épaisseur يديروا 12 سنتيم، كيمشيو كيديروا لك غير 9، وهذيك 9 فيها غير 3، غير 3 ديال الزفت. الشي الاخر غتشوفنا مكومباكتينها وساقينها بشي شوية د الزفت وصافي، وكاذبين عليها باش ما كدور عليها العام حتى كتكون خسرت، ويعاودوا يخرجوا ليها ميزانية اخرى ويديو النص ديالها ويخدموا غير بالنص ديالها. احا بردس كاع ملي كيخدموا بالنص ديالها، فضيحة هي فاش كيديوها كاملة والمشروع ما كاينش. بحال اللي كاين في تازه، محطة طرقيه ميزانية ديالها خرجت 3 د المرات عباد الله، ثلاثة د المرات المحطة الطرقيه لحد الان باقا ما كايناش. كل مرة لقاو les panneaux، les plaques معلقين في قنت. ال budget قدا وقدا، الميزانية قدا وقدا، غادي تدخل في المشروع الفلاني الفلاني قدا وقدا، غيدي المدة قدا وقدا. اجي تشوف تازا فين هي المحطة الطرقيه. ما بغيتش غير نفهم. حتى المحطة بداوها اوقف والاشغال توقفات فيها. بغيت غير نفهم شمن بلاد هذه اللي انا فيها. الشفاره كيعطيو لهم السلام وكيحيوهم وكيديروا لهم مناصب وامتيازات، والشعب المطحون اللي هو الطبقة الكادحه، اللي هو الطبقة العاملة اللي بلا بها ما كتسواو حتى حاجه، هذوك خدام الدوله. لانكم خدام الدولة خصكم تكونوا خدام الشعب. راكم تما كتنوبوا علينا، تما كتمثلونا، كتمثلوا صوتنا، خصكم تخدموا علينا وتخدمونا حنايا وتسمعونا. اش هذا يقول لك مداويخ قطعنا هادي، قال لك مداويخ، الاخر قال لك مجانين، الاخر قال لك، وفي الاخر سدوها، ما بقات مقاطعه، ولات البشاويه حلوها. سيروا الله ياخذ فيكم الحق. في بلادي ظلموني، في بلادي ما داروش ليا اعتبار. المهم كان موضوع ال live هو الدريه الصغيرة اللي ماتت مقتوله والسلطة ما دارتش خدمتها باش ترد لوالديها قبل ما تموت، باش في الاخر غنقولوا ماشي غا فين مشاك الله، الموت واحدة والاسباب متعددة، كتاب عليها مسكينه تموت، سالا اجلها وفا. داكشي علاش من بعد ما ساليتو لقيت عندنا بزاف د المواضيع كي قلت لكم في بلادي كاين بزاف. ما تقولش لي علاش خرجت على الموضوع، حيت انا اصلا واصله لي حتى العظم ملي بديت كنهضر على هاد السيدة هادي بلا ما نحس لقيت راسي كنهضر على بزاف د الحوايج اللي انت بلا ما تلومني وبلا ما تحاول انك تدخل فيا، حيت ما هضرتش غير على اللي كاين والعيب والعار. الا قلت شي حاجة من هادشي ما كايناش ديك الساعة من حقك تقول اللي بغيتي، mais انا هضرت على بزاف د الحوايج اللي ضاريني في خاطري واللي كنشوفهم في بلادي وما كاينش تغيير. علاش كنخلص انا الضريبة؟ علاش كنخلص هاد الماء وهاد الضو؟ علاش انا عايشه كاع؟ وعلاش كنمشي نقرا ملي ناخذ ديبلوم نحطو في الدار وولد فلان وفرتلان وباك صاحبي والرشوه هو اللي يدخل ويتقبل في ال concours ويتوظف، وانا نحط الديبلوم في بلاكاري يتشمش ونخرج نشد الصور لا يريب ونتسنى الخوادري يجي يدبر عليا باش نشري كارو، ونتسنى خوادري يجي يدبر عليا باش ندير قهوة. هذا حال المواطن المغربي في بلاده. ولكن الا كان شي فاسد امتيازات، الا كان شي ديوتي دخلوا ليا التلفازه، ولا كان شي، المهم التقيه الهضرة بزاف كتحسن بلادي ولات كتجيب ليا التقيه. السلام عليكم، الله يعاونكم.